بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نهتدي ونستعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. حياكم الله إخواني الكرام، أهلا بكم مع حلقة جديدة عن كل ما يخص اضطراب التوحد. اليوم بنتكلم في شيء مهم جدا، يعني مختلف شوية عن المواضيع الماضية. من وقت ما بدأنا نتكلم ونظهر ونوضح بعض الأمور والعلامات، بدأ الوضع يتغير شوية بالنسبة للطفل التوحدي. كبر الآن، أصبح شاب، وأصبح معرض لأشياء كثيرة جدا، يعني ممكن يعني تؤثر تأثير يا إما سلبي يا إما تأثير إيجابي. طيب والحل إيه؟ احنا عايزينه يكون مؤثر إيجابي، على أساس أنه خلاص أصبح رجل كبير وأصبح ممكن يعتمد عليه، وخصوصا إذا كان عنده بعض المهنية ويستطيع أن يؤدي بعض الأعمال التشغيلية أو الفنية المهنية. النقطة اللي هنتكلم فيها النهاردة، طبعا المجال واسع في الطفل لما يكبر، لكن أنا هتكلم على نقطة محددة، هي الناحية الجنسية للطالب التوحدي. مهم جدا نخلي بالنا بعد سن البلوغ، مهم جدا يكون تحت عيوننا باستمرار، مهم جدا يتدرب الطفل التوحدي البالغ تمام على أشياء وتعديل سلوك ومهارات معينة وأهداف ومجالات يجب أن تؤخذ في الاعتبار خاصة بهذا الموضوع. يعني الوازع الديني معروف، يكون فيه موضوع حلال وحرام تؤخذ من يعني وتوضع من ضمن الخطة الأساسية، حلال حرام، التعبير عن يعني الجسد وما يحتويه جسد الإنسان. فبالتالي يعني زي الطفل الطبيعي بالضبط، لما بننصحه ونقول له يعني ما حدش يعني يلمسك، او ما حدش يحط ايده في المكان الفلاني، او يتقرب من الاماكن الحساسة، زي بالضبط الطفل الصغير البسيط لما بنبدأ نعلمه وندربه على هذه الاشياء. يجب ان يفعل هذا الامر ايضا مع الطفل التوحدي، ويعتبر يعني مثل الطفل الطبيعي، لأنه له مشاعر وله أحاسيس وله يعني جينات، ويشعر بهذا الأمر مثل الأشخاص الطبيعيين، ولكن بطريقة خاصة وبعلمه الخاص. بنعطي بعض الأمثال البسيطة التي من أرض الواقع ومن منبع الواقع اللي احنا يعني البيئة التعليمية اللي بنقابل فيها الحالات. مهم جدا أن نأخذ بالنا ونوضع في الاعتبار أن ابننا شاب له أحاسيس وله مشاعر، ومن الممكن أن يكون له أمور أو أشياء جنسية زي أي طفل أو زي أي شخص طبيعي. التدريب المستمر، المراقبة المستمرة، عدم وضع اليدين على الأماكن الحساسة، لأن يعني بيحدث للطالب يعني انتصاب حتى لو لم يقصد ذلك. فبمجرد أي يعني تعامل مع هذه المنطقة الحساسة، من الممكن أن يجد فيها لذة، ومن الممكن أن يعني يكررها ويتعود عليها. فلازم أن احنا نأخذ في الاعتبار هذا الأمر. دور الأخصائي موجود في المركز بتاعه برضه دور كبير جدا جدا، لأن هو يعني أقرب الناس لتعليم التجنب هذه الأمور. فيجب أن يكون حلقة وصل بينه وبين الأسرة، والأسرة تنتبه لهذا الأمر جيدا وتتابع مع الأخصائي في المركز يعني هذه النقاط والتدريب على المهارات الخاصة التي تعمل على تجنب هذه العادة السيئة. تمام. طبعا أمثلة كثيرة مرينا بها، ويعني في بعض الحالات
من الممكن أن يحدث تجاوز، أو خلينا نقول عدم دراية بالموضوع كافة، فيحدث عكس هذا الأمر. طبعا الموضوع حساس، ما يعني أحب أن أتوغل فيه، ولكن نتكلم في النقاط الأساسية والمهمة. الأساسية المهمة أن يتعامل هذا الشخص أو الشاب مثل الطفل الطبيعي في المراقبة ومتابعة أموره، وخاصة الأمور التي تتعلق بالناحية الجنسية. تقييم المهارات مجال أهداف كلها في هذه المرحلة يجب أن تؤخذ في خطة الفردية للطالب. هناك عدة خطط في المركز الذي يدرس به الطالب، منها الخطة الفردية، وده البرنامج بنسميه البرنامج العام الذي يحتوي على مستوى أداء حالي، وعلى خطة فردية مكونة من أهداف ومجالات، وعلى خطة تدريسية مكملة لهذه الخطة الفردية التي من خلالها يوضح الأخصائي طريقة التدريس وطريقة التعليم وطريقة تحليل الأهداف والمهارات حتى يتسنى للطالب تنفيذها، وفي النهاية بيكون أتقن أو لم يتقن أو أتقن بمساعدة. تمام. ثم بعد ذلك بيكون في تقييم أسبوعي وشهري، وهذا الأمر لا يخفى على الجميع، ولكن الذي أنبه عليه الآن هو الأخذ في الاعتبار الخطة الفردية بالتعاون مع الأخصائي، وخصوصا الطالب الذي بلغ، الطالب التوحدي الذي بلغ، يجب أن يكون هناك جلسة أنصح بها مع الأخصائي والمركز حتى يكون التعليم مشترك، ولا نتجاهل هذا الأمر ونقول والله المركز هو اللي يتحمل الأمور دي وأنا ابني، ونيجي بقى يعني في النهاية نلاقي الموضوع تفاقم، وأصبح الطالب يعني عندما يعني لا يستطيع أن يعني يكرر هذا الأمر، لأنه ليس على دراية كاملة بالذي يفعله، وفجأة الأسرة يعني ما تعرف تتعامل معاه، فيحدث مشكلة ويحدث عنده حالة هياج، والأسرة تقول هو في إيه؟ هو اتغير ليه؟ هو أصبح يعني أكثر عدوانية وميول للعدوانية أكثر من الأول ليه؟ وهم لا يعلموا أن الأمر في المشكلة الفلانية التي لا يستطيع الطفل أن يعبر عنها. فلذلك نصيحتي يجب المتابعة مع المركز ومع الأخصائي حتى يكون التأثير العلاجي كبير وواضح. مش عايز أطول عليكم، حبيت بس أنبه على النقطة دي، لأن دي يعني نقطة لا يمكن التغافل عنها أبدا أبدا. وحفظ الله أبناءكم وأبناءنا، ونراكم على خير في نصيحة جديدة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.